I need help يا اخوان، احتاج للمساعدة. عندي مريض، انا عبالي طبت بس قعدت مريض صار لي 7 ايام، اليوم الثامن ما ادري السابع، ما قاعد اطيب، ما ادري ايش فيه، بس المؤمنون مبتلون فاني مبتلي. طاهر القلب. فاني مريض صار لي 7 ايام، وهذا السبب ما انزل فيديوهات صار لي 7 ايام. ماكو غير سبب، تدرون ما تدري؟ نشرت على الانستغرام، متابعني؟ لا كذب، نشرت على اليوتيوب يعني. فتحت ما متابعني المفروض تدري. فاوكي، فمرت هاي 7 ايام صارت احداث كثيره، من بين هذه الاحداث انا ما اعرف ايش صار بالاحداث لان انا كنت مريض، شلون قاعد اصور فيديو؟ راح نخابر اقرب انسان انه الو حبيبي الو طزي، لا قاعد اصور بس اخلاق شوي. صار بهاي ال7 ايام اللي مرت لان انا كنت مريض، تدري انت مريض انا؟ ما يطق. لا والله مريض. يلا نشبه احكي. صار بهاي ال7 ايام رجع الشيرين الحسام. اوه رجعت شلون رجعت؟ والله اختك انت وياها شعله يعني. لا اعتذر اعتذر رجعت شيرين. شنو؟ شلون؟ بالله شوفوني. ذلك الآيات لقوم يتفكرون. مستحيل هاي شلون؟ لك هاي ليش شيرين؟ بعد وهاي اللي طردت منها عمودك. وهاي اللي تدعي عليش بس تشرب قهوة بس تطلع مطيبة تدعي عليك. وهاي اللي طردت زوجها واللي طردت ابنها واللي طردت جهالها هاي اللي طردت جهالها رجعيهم. هاي رجعت، مو لا ترجع، رجعت والله رجعت. امان ترى رجعيهم، هذا خطايا قهردي هيك مسوي. اكيد اكو مؤامرة. شيرين ما ترجع. شيرين لا شيرين ادري بيك بنات. خطايا الضامنة. تتذكرين من الضامنة ويا هذا ابو شعر وشوارب هذا اللي بالمحكمة، هذا بالقراصنة ايش بيكم هو هذا؟ تتذكرون من الضامنة وياه؟ صار فاز. تعرفون ليش فاز؟ لان احنا عدل، ما نمشي عود. احنا كاذكار الصباحية شو اسمهن؟ احنا كذكور احنا كذكور بنتضامن مع انسان، فها هي تضامنا وياه لانه احنا صح ونضرب نفسنا احنا صح. بس انتوا شوفوا تضامنتوا وياها علينا. شوف الصار رجعت انبعرت. يلا اطلع برا. شفت الصار؟ تبين تنشرين وقهرتني شيرين انبعرت. احمد حسام انت احمد ذكرت تنشر على شيرين قهرتني والله يلا رجع. يلا رجع. وانت بعدك سنجل زوجته وانت بعدك. بس اكيد اكو مؤامرة، انا متاكد شيرين ما ترجع. هذا يعني امان الذنوب، ونسال الله سبحانه وتعالى قول النبي عليه الصلاه والسلام اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. هذا يعني شفتوا قلت لكم اكو مؤامرة، اكو شيرين مخطوب يعني جابريها مجبورة شيرين مجبورة. انا متاكد شيرين ما تسويها شيرين انا شيرين انا مربيش بيه. لا كذا ما مربي بيه يعني، انا اعرف في اكيد اكو مؤامرة وانا ضد هذا الشيء. ما عليكم خشمي كبران صار هالكبرة من المرض والله مريض ما مزين صار لي شهر. صار زينك بس ما صورت فيديو. كنت صورت هذا الحدث اوفى لان شيرين متاكد انا 100% انه هي مخطوفة. هي هاي الكلمة يعني متاكد 100%. فخلينا نشوف الحدث الثاني شنو هو ايش صاير. يما ليش جيت هنا؟ تفضل يا امي هنا. ما قاعد اصور يا امي ما حبيبي بس قلت لك اخلاق قاعد اصور. شنو الحدث الثاني صار؟ تجنيد الزامي صار. تجنيد ليش تجندون سناب؟ ليش تجندونه؟ ليش شو مسوي نحن؟ اخوان جندونه. تعرفون انتم تجنيد؟ تعرفون ليش ما قاعد يطلع الحكي من الحين؟ تعرفون شنو تجنيد الزامي لو لا؟ تجنيد الزامي انه هو يطلعوك غصبا ما على شيء الخلفتك شيء ابو الخلفتك عادي نفس الشيء، يطلعوك تروح تخدم بالجيش سنتين، اكو 6 شهور، اكو سنه ونص، اكو سنتين يعني حسب. اكثر شيء اللي متعارف عليها سنتين. تعرف شو يصير بك بهاي السنتين؟ اوكي مبدئيا راح اخلي طوط هنا يعني راح يسوون كل شيء. فبعض الناس طلعوا وقالوا صار تجنيد اسلامي واخيرا راح يصير عندنا زلم ما اعرف شلون. تريد نزلم؟ شو اسوي؟ عندنا زلم بس ما عندنا نسوان بيوت. حشاشه مو انت قاعد باع قصدي يعني تعرفون قصدي شنو اكيد. يلا بالانجليزي سو اقول لكم سو، فانا مثقف يعني ايش فيكم سو شيف ما اقدر والله ما اتحمل نفسي. اوكي فالتجنيد الزامي راح اشرح لكم كل شيء. التجنيد الزامي اللي هو يطلعوك سنتين يحرقون جدك، وهاي السنتين يعطوك راتب تقريبا 500,000. هاي 500,000 تعرفون شنو؟ ثروات ما راح تكفيك. مبدئيا هاي اول شغله ثانيه هذا الشاب العراقي الفقير المتواضع يجي للدنيا ما عنده شغل، يروح تجنيد الزامي سنتين، ما عنده شغل كل هاي الفتره لما يصير عمره 18 راح يروح تجنيد الزامي سنتين، يرجع عمره 20 ما عنده شغل. تعرف ايش راح يصير به ما عنده شغل؟ هو رجع سنتين من الجيش. تعرفون ايش راح يصير له؟ لا 100% راح يطلع القانون. هاي منتهينا عندها. راح يقوم يشرب يدخن ويتعاطى 100%، لان ما راح يقدر يتحمل حياته. سنتين بالجيش ويرجع هم ماكو شغل شلون يعيش؟ وال 500,000 كان يعطيها بالسنتين هاي اللي هي 24 مره يعطيه 500,000 اذا تضربيها 24 مره يطلع عن 12 مليون خلال سنتين. ما راح تكفيه مستحيل. هاي شغله ثانيه بدل ما تطلع 12 مليون كل سنتين بهاي السنتين 12 مليون اضربها في 45 مليون عراقي، طلع 10 مليون شيوخ، طلع 10 مليون شابات، طلع 10 مليون بنات ولد يبقى 10 مليون. خلينا نقول 10 مليون 12 مليون في 10 مليون يطلع لك 500 مليار. ما اعرف ايش قد ما يدري الرقم ما يطلع الحاسبه ما اعرف شلون 5 اي واي اف شلون يطلع لك 500 مليار. ما اعرف ايش قد بهاي السنتين الذب. بس العالم ذبوا عليه 220 مليار. انت شلون تجيب 500 مليار على سنتين بس؟ وما تدري اذا صارت حرب
حرب لو ما صارت حرب بدل ما تذب هاي ال 500 مليون تجيبها تسوي العراق 3 من دبي، 3 مرات تعين دبي بيها، وراح تشغل العراق كله بيها، لانه هاي مشاريع هاي بنايه تبنيها راح تخلي عمال عليها اقل شيء 1000 عامل، فانت شغلت 1000 انسان بدل ما تذب عليه 500,000 راح تذب عليه 250 300 400 500 مليون عادي، بس اهم شيء شغله وراح تبني مشاريع، وهاي المشاريع راح تجيب فلوس، راح ترجع لك الفلوس اللي صرفتها للعمال والله، بس اذا جندته وخطيته 500 مين راح تجيب الفلوس؟ فهمني يلا. اريد رئيس الوزراء احكي وياه جيبوه، والله شباب عقلي يشتغل، ما اعرف اذا فهمتوا لو لا، اذا ما فهمتوا فعقلكم ما يشتغل، هاي مشكلتكم، بس انا عقلي يشتغل، فانت لازم تفتهم من عندي لان انت متابعني من قبل، اذا متابعني جديد فانا احكي بسرعه، مو شرط احكي بهاي السرعه، بس انا احكي بسرعه وانا احكي هوايه، فهذا الموجود. تريد ما تريد اطلع برا اذا ما تريد. اوكي، الحدث الثالث شنو هو؟ حدث مهم اتوقع كلش مهم. هو خلص الفيديو بس هذا الحدث ضفته من عندي. الو ها نور بيئم رجع. نور بيئم رجع. تتذكرون اخوان، تتذكرون نور بيئم؟ انت كبنيه ما تعرفون، يعني انت 2010 2012 يمكن ما تعرفين. نور بيئم هذا انسان طيع جابهم سمك وجبت لهم سمك 3 كيلوات والله بالعافيه حبيبي نور. هو هذا نور بيئم، هذا نور بيئم. كمل الفيديو. عافية عليش عافية عليش، يلا اكلوا من خيري. شنو هاي اللطافه؟ شنو هاي؟ نورات بنات، قعدت بنات بينات شني، الله ما يخالف، اعذرونا اخوان، اعذرونا على التقصير. هذا الفيديو كان رجعه ومريض والله، مريض والله، مريض اخوان، مريض، انا كلش مريض، يعني منتهي ماديا، هو هم منتهي ماديا بس هي مو ماديا، منتهي معنويا، معنوياتي منتهي، مريض، وهسه لازم امنتج الفيديو، بجوز ما كمل اليوم باكر، فانت راح تشوفه يوم الاربعاء، وانا من الاربعاء من منزل فيديو، فصار لي 7 ايام ضبط ما منزل فيديو، وصار لي 7 ايام ما رايح للتمرين، وصار لي 7 ايام ما ملتزم بالاكل، وصار لي 7 ايام ما ماخذ روتين، وصار لي 7 ايام ما ماخذ كرياتين. ان شاء الله اليوم عوده، تصوير، مونتاج، تمرين، التزام بالاكل، بروتين، كرياتين، رياضه صباحيه، قاعده من وقت، تصوير تيك توك، كل شيء رجعه قويه ان شاء الله. فاخوان هسه هنا نقول لكم اطلع برا، اطلع برا، يلا اطلع برا، حيسوون تجديد التزام، راح تنباع 4 بس ما قالوا لحد، وصل الاربعاء المفروض سووا القرار، اتوقع لغوا القرار، لا ما لغوا القرار. هاي 7 ايام صار هنيك الاحداث لعب النفس. تكتبوا الفيديو الجاي كتبوا لي بالتعليقات ايش راح تكتب لي اسوي، لو تكتب لي سوي فيديو على الاخطبوط اسوي لك فيديو على الاخطبوط، والله ايش تكتب لي اسوي لك فيديو، دلل يلا الدعوه، اطلع برا، طلع برا، شاقه وياك، هاي بوسه.